سألوني قبل أن تفقدوني، سألني عن أي شيء. اول شيء هاي المقوله مو لك، حتى على المدانسه لك. امال لمين؟ هاي المقوله مو لك، هاي المقوله لأمير المؤمنين سلام الله عليه. يا امير المؤمنين. لعلي بن أبي طالب سلام الله عليه. جيد جدا. طيب جميل انك اقتنعت بقى وقلت ان ديت جميله. كيف الامام يقول سالوني قبل ان تفقدوني؟ هل العلم اللي عند الامام ليس عند الحسن؟ ده ما احنا ممكن نسال الحسن حتى لو فقدنا علي بن ابي طالب. هل العلم اللي عند الامام عند البكر والجواد والرضا والهادي؟ لذلك هذا ينقض ال 4000 روايه اللي رواه محمد بن يعقوب الكليني عن ابي عبد الله اللي هو جعفر الصادق، لان جعفر الصادق لا يعلم علم علي بن ابي طالب لانه قال سالوني قبل ان تفقدوني، فلو فقدناه يوجد اشياء لا نستطيع الاجابه عليها الا علي بن ابي طالب. اتفضل وانت بتقول علمهم واحد. نعم بلاشك نعم بلاشك. العلوم الغريبه والعجيبه اللي عند امير المؤمنين عليه السلام ما موجوده عند البقيه. لا يعني كانوا هيسالوا، يعني دلوقتي الاسئله دي، الاسئله لو انا سالت الاسئله هذه يا سماحه الشيخ، لو انا سالت الاسئله هذه للامام الباقر هل كان يستطيع الاجابه عليها؟ تفضل اجب.